فيستيفال دو كان 2017 على جوهرة FM. مرحبا بكم، معكم هبة في تغطية يومية للنسخة 70 لمهرجان كان، مسابقة يتنافسوا عليها 19 فيلم في المسابقة الرسمية. فيلم كوثر بن هنية على كف عفريت، واحد من الأفلام العربية اللي يتنافس في مسابقة ان سيغتان روغار. فيلم لقى اهتمام إعلامي كبير في دورة تميزت بالحضور العربي في لجنة التحكيم وفي الأفلام. كوثر بن هنية اللي فازت في الدورة الأخيرة لمهرجان أيام قرطاج السينمائية بجائزة لوتاني دور على الفيلم الوثائقي زينب تكره الثلج، وبجائزة الوسام الوطني للاستحقاق الثقافي الصنف الرابع في الذكرى ال50 لتأسيس أيام قرطاج. كوثر بعد الفيلم الروائي الطويل إن شاء الله ترجع فيلم على كف عفريت، أحداث واقعية هزت البلاد عام 2012. مريم الفتاة المغتصبة على يد زوج بوليسية. الفيلم من بطولة مريم الفرجاني، أنيسة داود، المرحوم محمد العكاري اللي مازال كيف فارقنا، وغانم الزرلي اللي باش يحكي لنا على أجواء العرض رايو في الدورة 70 بعد التزامات التصوير اللي خليته يرجع لتونس وما يكملش يواكب النسخة 70. مرحبا بك هبه ومرحبا بالمستمعين جوهرة FM. انا ما زلت كيف رجعت الفيستيفال دو كان، رجعت خاطر مازال عندي تصوير هوني. عشت الجو تاع كان في عرض فيلم على كف عفريت اللي هو كان احساس كبير ياسر، احساس انا كممثل عمري ما عشته معناها صراحه. لو بوبليك قعد تقريبا 20 مينوت يصفق من بعد العرض. سيتي ان فيلم شوك فريمون، الناس الكل معناها لي رياكسيون بحتونا ما استنيناهمش. ايموسيون كل شيء تحرك فينا في هيك اللحظات هذيك. ذكرنا صاحبنا محمد العكاري اللي فارقنا ما عندوش فتره واللي كان المفروض يكون معانا غادي. اون لي روندو اوماج، تلمينا الناس الكل يكومبري لي تكنيسيان سويدوا ولي برودكتور اللي تلاقينا كعائله برك الوحده اللي خدمت على الفيلم من جنسيات مختلفه وباغلبيه توانسه، ممثلين توانسه ومخرجه، باش يكون عندها شان كبير كبير ياسر على الصعيد العالمي ديال كوثر بن هنية اللي بعد الافلام اللي قدمتها سابقه اليوم وصلت لدرجه من النضج اللي قدمت فيلم على كف عفريت اللي نال اعجاب. يعني نجم نقول لك اللي انا وبطلة الفيلم مريم الفرجاني كيف نقصوا الخوازات يوقفونا 3-4 مرات. صورنا عند فوتوغراف مونتي دي مارش بجنب تصوروا سميث وما ترومان. عشنا حاجه فيها برشا قدر للسينما التونسيه والمبدعين التوانسه، وزاد حسيتنا برشا مسؤوليه باش نكملوا نواصلوا القدام. طموحنا احنا الكل كفنانين صادقين حاسين بمسؤوليه تجاه الوطن نتاعهم بان نكبروا صوره تونس ونزينوها ونقدموها في الصوره اللي تستحقها في العالم. اما انا ما بقى لي كان نقول لكم انجوي سينما على جوهرة FM. فيستيفال دو كان 2017 على جوهرة FM.